Hi guys، اليوم احنا موجودين ويا بوتيكات، واني وجواهر حنرويكم makeup look كلش سهل للبنات اللي مثلي يروحون للجامعة كل يوم ويكون عندهم مرات event او سهرة او شيء بالليل. فهاي الخطوات كلش سريعة حتى تسوون ال look من daily لشوية بالليل. اذا حابين تشوفون خطوات ال look تابعوا الفيديو. هسه خلصنا هذا ال look، وطبعا كلش simple، يعني يعتبر الطلعة بالليل همينه مناسب، بس مرات احب ازود اشياء، يعني احط ايلاينر، رموش، نسوي ال look شوية اكثر مال الليل. فهسه we'll add glitter و eyeliner ورموش حتى نشوف شلون يطلع ال look.